السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلبة وطالبات الصف الخامس الابتدائي. هنبدأ مع بعض النهاردة درس جديد بعنوان النباتات الطبيعية والحيوانات البرية. يعني ايه نبات طبيعي ويعني ايه حيوان بري؟ أول حاجة، هو أنا عندي أصلا في مصر نبات طبيعي وحيوان بري؟ طبعًا عندي نبات طبيعي وحيوان بري. طب ده بسبب إيه؟ بسبب اللي أنا عندي تنوع في المناخ، والبيئات كمان سواء زراعية، سواء ساحلية، سواء كمان صحراوية، وعندي موارد في المياه. الدولة بتعمل على تنميتها واستدامتها. يعني إيه كلمة استدامتها؟ يعني هي على طول معانا. طب يعني إيه نبات طبيعي؟ نبات الطبيعي هو النبات الذي ينمو دون تدخل الإنسان ما بيتدخلش لا هو يسقيه أو يعتني بيه أو أي حاجة. طب الحيوان البري هو الحيوان الذي يعيش في بيئة طبيعية دون تدخل أو رعاية من الإنسان ولا بيتدخل اللي هو هياكل ولا اللي هو بيشرب ولا أي حاجة كمان تخص الحيوان. طب توزيع النباتات الطبيعية والحيوانات بتكون فين؟ أول حاجة بيتكلم معانا فيها النهاردة وادي النيل والدلتا، منخفض الفيوم. يبقى النباتات الطبيعية ينمو النبات الطبيعي فين؟ في الوادي والدلتا ومنخفض الفيوم. ليه؟ لوفرة التربة الخصبة والمياه العذبة. أنا عندي تربة صالحة للزراعة وعندي مية ممكن اللي هو يشرب منها. طب ألاقي إيه؟ ألاقي نبات البردي والبوس. ألاقي نوعين من النبات، نبات البردي والبوس على وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم. يعد من إيه؟ قال لي نبات البردي من النباتات المائية. هو إيه نبات البردي ده؟ نبات البردي ده اللي كان المصري القديم بيصنع منه ورق البردي، واصلا سمينا الورق في الوقت دوت ورق البردي عشان كان بيصنع من نبات البردي. نباتات مائية ينمو في المستنقعات. يعني ايه مستنقع؟ هنقول لحاجة شبيهة ليها عشان نفهم يعني ايه مستنقع. لما المطر بيبدأ اللي هو ينزل جامد قوي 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 في الشتاء، بيبدأ كمان يوم المطر ابتدت خلاص خلصت، في الشوارع بتبدأ فيه بؤرة كده صغننة فيها شوية مية. المَيّة دي بتاخد كام يوم علشان تنشف. شوية المَيّة دول في مَيّة هتيجي عليها تاني؟ لأ، فتبدأ المَيّة ديّة تغيّر لونها للون كده زي الخضار، يخلّي ريحتها مش أفضل حاجة. ده بنسميه مستنقع، ده باسميه مستنقع. طب المستنقع ده إيه الأساس بتاعه؟ أي مَيّة نهر النيل في أماكن ما بتبقاش واصلة لها، فالمَيّة دي في المنطقة دي بتبدأ اللي هي تقِل. فالمَيّة في المنطقة دي لمّا بتقِل ما فيش مَيّة تبدأ تيجي عليها كمان. لمّا المَيّة ما تجيش عليها تعمل لي خضار وريحة وِحشة. لمّا تعمل لي خضار وتعمل لي ريحة وِحشة، يبدأ في الوقت دوّة ينمو نباتات في المنطقة دي. النباتات ديّة منها نبات البردي. طيب عشان كده بتقول لي في المستنقعات وفين كمان؟ وعلى ضفاف نهر النيل. طب استخدمه المصري القديم في إيه؟ في صناعة الورق اللي هو ورق البردي. طب بالنسبة للبوس، البوس ينمو على جوانب الترعة. يعني إيه ترعة؟ الترعة ديّة مكان كده بنبدأ نحفره عشان نملاه مَيّة. طيب المَيّة دي بتيجي منين؟ بتيجي من نهر النيل، زي ترعة مثلًا بحر يوسف، بتبدأ اللي هي تشرّب الأراضي اللي جنبها. طب الأراضي ديّة لمّا بتبدأ تشرب، الحواف بتاعة الترعة، يعني الحتتين الجنبين بتوع الترعة ما يلقاش عليها حاجة؟ لأ، ده ربنا في الوقت دوّة بيطلّع نبات من عنده. النبات ده باسميه البوص. النبات ده باسميه البوص. البوص يصنع منه إيه؟ بوص يصنع منه الحصير. تاني، البوص يصنع منه الحصير. طب هو إيه الحصيرة؟ هاقول لكم شبيهة لإيه دلوقتي وأقول لكم زمان كان عبارة عن إيه. عارفين صلاة الجمعة لمّا بيفرشوا في الشارع حاجة كده خشنة؟ أهي دي اسمها حصيرة. دلوقتي هي بتتعمل من البلاستيك، لكن زمان كانوا بيستخدموا البوص في عمايل الحصير. انتشر كمان بالوادي والدلتا ومنخفض الفيوم عندي الطيور البرية. زي ايه؟ انا عندي اراضي زراعية، ابو قردان يحب قوي ينقي الدود اللي في الارض. ايه ده؟ هو في دود؟ في دود. وابو قردان اساسا هو بيتغذى على ده، وده شكل ابو قردان. يبقى من الطيور البرية أبو قردان. عندي إيه تاني؟ اللي هم السنان اللي قدامهم بتاعه الاتنين القوارض. القوارض، والقوارض عندي زي الفئران. قوارض عندي زي الفئران.
طب أنا عندي حيوانات أخرى، اتنين أصحاب. مين؟ ذئاب وثعالب. مين؟ اتنين أصحاب، ذئاب وثعالب، لكنها تأثرت سلبا بالأنشطة الزراعية. ليه تأثرت سلبا بالأنشطة الزراعية؟ لأن أنا في الأماكن ديت أول ما ببدأ اللي أنا أزرع، ببدأ الإنسان يستقر جنب الأرض الزراعية بتاعته، فبيبدأ الحيوان ده أول ما نشوفه نروح أكلينه. عشان كده بنقول إن الحيوانات البرية تأثرت سلبا بالأنشطة الزراعية. عندك طب الصحاري المصرية لاقي فيها إيه؟ فيها نبات طبيعي. يتميز النبات الطبيعي في الصحاري المصرية بأنه قادر على التكيف. تكيف ده مش عنده تكييف، تكيف ده إن أنا الجو هناك حر والجو هناك مش دايما في مية. النباتات اللي موجودة هناك هي تقدر اللي هي تعيش لفترة طويلة من غير مية، وتقدر كمان اللي هي تتحمل درجة الحرارة العالية. دي معنى كلمة تكيف، مثل ارتفاع درجة الحرارة وقلة الأمطار. طب إزاي بيبدأ إن هو يمد جذوره علشان يدور على مية؟ يبدأ يدور على مية قريبة من المكان اللي الجدر ده فيه، ويبدأ يعمل على امتصاص المياه ويشرب عشان يكمل ويعيش. يبقى من خلال الجذور الطويلة لتصل إلى المياه الجوفية، مثل النخيل. نخيل، تين شوكي وصبار، تين شوكي وصبار ونخيل. طب ازاي الجذور بتاعته ما بتبقاش صغننه؟ عشان ربنا خلق الجدر بتاع النبات دوت كبير تحت الارض، فالتشعب بتاعه يقدر اللي هو يسحب الميه ويشرب براحته. طب الحيوانات البريه قال لي في الوقت دوت هي برضو قادرة على التكيف مع الظروف البيئية الصعبة. ليه؟ عشان قادرة تحمل الجوع والعطش. الحيوانات ديت قادرة تتحمل ايه وايه؟ جوع وعطش. طب أهمها ايه؟ قال لي زواحف غزلان وإبل. زواحف غزلان وإبل، زواحف غزلان وإبل. الزواحف زي اللي في الصورة قدامنا ده، كل ده بيطلق عليه كلمة زواحف. طب ألاقيها فين في المناطق الساحلية؟ قال لي بالنسبة للمناطق الساحلية بتتنوع النباتات الطبيعية والحيوانات البرية. إزاي؟ قال لي بتتميز بقدرتها على تحمل ارتفاع نسبة الأملاح والتربة الرملية. لا إحنا مش فاهمين، تعالوا نفهم مع بعض. يعني إيه نسبة الأملاح؟ المناطق الساحلية بتكون قريبة من البحار. في الوقت دوت المناطق الساحلية بيبدأ إن الرمال اللي جنبها أو الصحراء اللي جنبها تبقى واخدة شوية من نسبة الملوحة بتاعة البحر. لو نزل مياه جوفية ممكن يبقى اللي جنب البحار مياه جوفية مالحة. ففي الوقت دوت نسبة الأملاح بتكون كتيرة في الرمال اللي تكون قريبة من المناطق الساحلية. ففي الوقت دوت النباتات اللي قدامنا ديت تقدر تتحمل نسبة أملاح أو ارتفاع في نسبة الأملاح، عشان الأرض اللي بتكون جنبها في ارتفاع في نسبة ملوحة الأرض. حلو حلو. طيب التربة هناك طينية، يعني طينة، يعني أنا لو مسكت بطاطساية لقيت فيها حتة طينة فبقول على التربة دي أو المكان اللي بزرع فيه هي تربة طينية. طب هنا التربة الرملية يعني إيه؟ ساعات بنمسك برضو بطاطساية ما بلاقيش فيها طينة، ألاقيها فيها كده عاملة زي الرملة، بتكون مزروعة في الأراضي اللي فيها تربة رملية، زي المنظر اللي قدامنا ده كده. طب ايه النبات الطبيعي اللي بيقدر يتحمل ارتفاع نسبة أملاح وتربة رملية؟ قال لي النباتات المثمرة، التين والزيتون. وأول ما بيجي ته مع ته نفتكر تين وزيتون، تين وزيتون. والنباتات الرعوية اللي هي بتكون في الصحراء بالشكل ده، اللي هو بيقدر الغنام أو راعي الغنم ياخد المعيز والغنم بتاعته ويطلع الصحراء ويبدأ يأكلها من الحاجات دي. وكمان النباتات الشجيرية زي أشجار المانجروف، ده شكل شجر المانجروف. طب الحيوانات البرية، حيوانات برية أهمها 3: أرانب برية، ثعالب، نورس. تاني، أرانب برية، ثعالب، نورس. ده طائر النورس. طب إيه أهمية النباتات الطبيعية والحيوانات البرية دي؟ هيعمل لي إيه يعني؟ قال لي بعضها يوفر غذاء للإنسان. غذاء للإنسان؟ ليه؟ هو أنا باكل ثعلب؟ لا، بس ممكن تاكل تين وتاكل زيتون، دي حاجة. حضرتك كمان بتستخدم التين الشوكي في الأكل.
يبقى عشان كده بيقول لي بعضها يوفر الغذاء للإنسان. طيب كمان يستخدم النبات الطبيعي كغذاء ومأوى الحيوانات البرية، زي مثلا الأرانب البرية لسه متكلمين عليها. لو ما كانش فيه عشب زي اللي احنا شفناه هيعرف ياكل؟ لا، مش هيعرف ياكل، مش هيلاقي أكل ليه. غير كده كمان أبو قردان ده مثلا، هو مش بياكل من الأرض، يبقى هو كمان بيستخدم الأرض اللي هو ياكل منها. طيب الحيوان البري ده كمان أنا بستفيد منه بإيه؟ ما احنا لسه قايلين إن أبو قردان بينزل الأرض ويبدأ اللي هو ينقي الدود من الأرض وياكله ويتغذى عليه. منها هو خلص الأرض من أي آفات موجودة فيها، ومنها اللي هو تغذى عليه. كمان جمال الطبيعة والأشجار والمناظر اللي عندي تخلي عندي سياح تيجي عشان تستمتع بجمال الطبيعة. بيقول لي تساهم الحيوانات البرية في خصوبة التربة لسه زي ما احنا متكلمين عليه. يدخل النبات الطبيعي في صناعة الأدوية والعطور ومستحضرات التجميل، زي ما حضرتك مثلا كده تروحي تشتري أي مستحضر تجميل، يلاقي فيه كلمة اللي هو موجود من الصبار. في زيت الخروع مثلا، زيت الزيتون، الكلام ده. زيت الزيتون من ضمن الحاجات اللي بتتزرع من النباتات الطبيعية. طب ايه الاخطار اللي بتتعرض لها النباتات الطبيعيه والحيوانات البريه؟ ايه الاخطار اللي ممكن الاقيها؟ قال لي لا، ده في حاجات كتيره قوي. تتعرض النباتات الطبيعيه والحيوانات البريه في مصر للعديد من الاخطار التي تؤثر على التوازن البيئي. يعني ايه توازن بيئي؟ قال لي تفاعل الكائنات الحيه مع البيئه المحيطه بطريقه تحافظ على استمرارها واستقرارها. يبقى تاني، يعني ايه توازن بيئي؟ تفاعل كائن حي مع البيئة المحيطة فيه، البيئة اللي هو عايش فيها، بس بطريقة تعمل ايه؟ تخليها تستمر وتستقر، يعني ما يجرالهاش اي حاجة او ما تبقاش موجودة. طب ايه هي الاخطار اللي تؤثر على التوازن البيئي؟ قال التغير المناخي الذي يؤثر على مصادر الغذاء للنباتات والحيوانات. زي ايه؟ قال لي دلوقتي انا جالي مفيش مطر خالص بينزل، ما جاليش مطر لكذا سنة، طب النبات ده هيفضل عايش؟ لا طبعا هيموت. طب الفيضانات، جالي طوفان كتير كبير قوي، فيضان نهر النيل، ما ابتداش السد اللي هو يعرف يخزن كل المية دي. ايه اللي هيحصل في الوقت دوت؟ للأسف الأراضي الزراعية هتبدأ اللي هي تبوظ، النباتات هتبدأ اللي هي تتضر، كل حاجة هتبقى أسوأ مما يمكن. الرعي الجائر، يعني ايه كلمة رعي جائر؟ انا دلوقتي معايا شوية معيز، رحت الصحراء لقيت حبة حشائش، ابتديت ان انا اكل المعيز بتاعتي. رحت مكلمة اختي الحقي، ده في المكان الفلاني فيه نباتات، استني يومين يكون الحشائش ديت ابتدت تطلع تاني، وخدي المعيز بتاعتك وروحي اكليها. اختي تسمع الكلام والنبي ما يحصل، تروح واخده هي كمان الحاجة بتاعتها، الغنم بتاعها، وتروح رايحة عشان تأكل الغنم بتاعها. هي كمان النبات يبدأ اللي هو يتعب أكتر عشان ما بدأش اللي هو يتغذى مرة تانية. تروح مكلمة أختنا وتقول لها الحقي، ده في المكان دوت فيه حشائش، هاتي الغنم بتاعتك وتعالي عشان تأكليهم، بس اوعي تيجي النهاردة، استني يومين، بعد كده 3 عشان يكون الحشائش اتغذت. التالتة تسمع الكلام والنبي ما يحصل، تروح هي كمان جايبة الغنم بتاعها ورايحة الصحراء عشان تأكلهم. اللي يحصل في الوقت دوت، النبات في الوقت دوت يتدهور، وممكن كمان ما يطلعش مرة تانية عشان هو مش قادر يتغذى مرة تانية. وده اسمه الراعي الجائر. طب الصيد الجائر، في ناس مجرد بتحب كده تطلع الصحراء عشان تصطاد غزالة. طب وايه يعني؟ لا، ما هو ايه يعني ده؟ لو هي هنلاقيها تاني، لكن انا طلعت اصطدت ثعلب، اصطدت غزاله، اصطدت اي حاجه وسبتها مرميه ومشيت، انت ولا استفدت بيها ولا سبت الحيوان اللي هو يعيش وياكل. ففي الوقت دوت مرة على مرة، مرة على مرة، الحيوان ده مش هيكون موجود، يبقى يؤدي لانقراض أو اختفاء الحيوانات البرية. إزالة النباتات الطبيعية وزراعة المحاصيل بدلا منها. في الوقت دوت في ناس بتروح الطبيعي ده اعمل لي ايه؟ شيل شيل يا عم، طالما هنا طالع نبات طبيعي فالتربه دي صالحه اللي انا ممكن ازرع فيها، فشيل نبات طبيعي، شيل نبات طبيعي، شيل نبات طبيعي، هوب ازرع مكانه. اول ما زرعت مكانه ايه اللي حصل؟ ما بقاش فيه نبات طبيعي،
مفيش نبات طبيعي هيطلع تاني، فانا هنا مش هنلاقي للحيوانات البريه دي اكل، بلس ان في الوقت دوت الحيوان البري مش هيلاقي اكل. يبقى انا هنا ما اذيتش النبات الطبيعي بس، ده انا اذيت النبات الطبيعي وكمان الحيوان البري. التوسع العمراني، عندي 100,000 عيل، ففي الوقت دوت أنا عايزة كلهم يقعدوا جنبي، يقعدوا جنبي. ابتديت إن أنا أبني وأشيل القرف اللي في الأرض دوت. لا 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 لا، مش عايز هنا غابات، مش عايز هنا نبات طبيعي، شيل وابني لي بيوت. لو احنا اتفرجنا على أي منصة على الفيديوهات بنلاقي في أماكن مصورينها هو في ثعلب في المكان. هو انتوا فاكرين إن الثعلب ده ما بيسيبوه؟ بيروح هوب قاتلينه والموضوع خلصان. ففي الوقت دوت احنا اذينا برضو الحيوان البري. طب جهود الدولة ايه لحماية النباتات الطبيعية والحيوانات البرية؟ النباتات الطبيعية والحيوانات البرية جزء من التنوع البيولوجي. البيولوجي دوت اللي انا بلاقي فيه تنوع في الكائنات الحية اللي موجودة، انا اجي اقضي عليها، اقضي على حيوان بري، اقضي على نبات، الكلام ده مبقاش موجود. في الوقت دوت انا هيكون ليا لازمة؟ اه. طب ماشي، انت بشر، بقيت التنوع هيبقى موجود؟ لا. فعشان كده بقول الدولة دلوقتي بتبذل جهدها عشان تحافظ على النبات الطبيعي والحيوان البري، عشان هو جزء من التنوع البيولوجي، وحماية ضرورة الحفاظ على التوازن البيئي زي ما قلنا. يعني ايه توازن بيئي فوق؟ لذلك تقوم الدولة بجهود كبيرة عشان تحافظ عليه. طبعا عمالين نقول جهود دولة جهود دولة، يعني ايه جهود الدولة؟ جهود الدولة عملت قوانين بتمنع وتجرم الرعي والصيد الجائر، مش هيحصل تاني مرة تاني، ولو حاجة حصلت زي ده بتبدأ تفرض عليهم عقوبات. نشر الوعي بين المواطنين، نبدأ تعرف المواطنين زي ما احنا بناخد ده درس، ده من ضمن جهود الدولة اللي بتعرفنا ان ده خطر، وبنبدأ اللي احنا نعمل حاجات بتبوظ البيئة. أهمية التنوع البيولوجي وضرورة الحفاظ عليه. إنشاء كمان المحميات الطبيعية لحماية النباتات الطبيعية والحيوانات البرية من الانقراض. يعني إيه كلمة محمية طبيعية؟ تحمية طبيعية هي مساحة من الأرض. طب أرض بس؟ لأ. أو مية. مية؟ احنا عندنا مثلا هنا في مصر زي محمية نبأ، ممنوع فيها أي صيد علشان فيها أسماك هي نادرة، فما ينفعش اللي احنا نيجي جنبها. طب مساحة من الأرض مثلا نحط فيها حيوانات، الحيوانات دي نادرة وبرضه بيكون فيها نباتات طبيعية نادرة، ما بنقدرش اللي احنا نيجي جنبها. وأسماك كمان نادرة زي ما قلنا على خليج نبأ، واتكلمنا كمان إن رأس محمد فيها منطقة برضه بيكون فيها محمية. عشان كده ببدأ إن أنا أحافظ على الحاجات ديت، محدش ولا يصطاد ولا يجي جنبها عشان دول مهددين بالانقراض مما يستلزم حمايتها. درس النهاردة خلص، يا رب يكون كان سهل وكان بسيط، وبإذن الله ما نكونش زي عم عبد العزيز ونكون فاهمين كل حاجة. أشوفكم على خير بإذن الله في درس جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.